السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد، وهو عن هذه الحشرة المرعبة التي تمتلك 30 زوجا من الأرجل، والتي يصنفها البعض من أكثر الوحوش المخيفة. فهيا بنا لنتعرف على هذا الكائن الغريب. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. الأرثروبيليورا. هذه الحشرة المرعبة التي يصل طولها من نصف متر إلى أكثر من 3 أمتار، ولها 30 زوجا من الأرجل، وظهرت في العصر الكربوني في شمال شرق أمريكا الشمالية، وهي أكبر اللافقاريات التي عاشت على اليابسة في كل العصور، فلقد كان لها القليل من الحيوانات المفترسة، ولهذا فهي بالفعل أكبر كائن لا فقاري عاش على سطح الأرض في كل العصور. تم العثور على آثار أقدام متحجرة من الأرثروبيليورا في كثير من الأماكن، حيث تظهر صفوف متوازية من آثار الأقدام الصغيرة، التي تظهر أنها انتقلت بسرعة عبر الغابات، وكانت تنجح في تجنب العقبات مثل الأشجار والصخور. تطورت الأرثروبيليورا من القشرية الشبيهة بها في العصر الكربوني في وقت سابق، وكانت قادرة على النمو بشكل أكبر من المفصلية الحديثة، وجزء من أسباب كبر حجمها زيادة الضغط الجزئي للأكسجين في الغلاف الجوي للأرض في ذلك الوقت، وأيضا بسبب عدم وجود فقاريات أرضية مفترسة لها. ولطالما كانت مسألة طعام الأرثروبيليورا محل جدل بين علماء الحفريات، لأن كل الحفريات التي عثر عليها لهذا الكائن كانت تفتقر إلى الأسنان القوية، لكن يتوقع البعض أن يكون لهذا الكائن مجموعة من الفكوك القوية والحادة. وإذا كان هذا الاعتقاد صحيحا فلا بد أن تكون الأرثروبيليورا من آكلات اللحوم، إلا أن بعض الحفريات المكتشفة حديثا وجد في أمعائها بقايا روث، وقد دل تحليله على أن الأرثروبيليورا كانت على الأرجح تأكل النباتات. وتشير حفريات آثار الأقدام التي عثر عليها في أماكن متعددة إلى أن الأرثروبيليورا كانت سريعة الحركة وهي تتحرك على الأرض، ولعلها كانت لها دور في نقل بذور النباتات من مكان لآخر أثناء حركتها، مما يساعد على إثراء الحياة النباتية. ويعتقد أيضا أن الأرثروبيليورا كانت تستطيع الحركة تحت الماء، وأنها كانت تعود للأنهار والبحيرات عندما ترغب في تغيير قشرتها، لكن وجودها في الماء كان يجعلها عرضة لهجوم الأسماك والبرمائيات الضخمة التي كانت تعيش في ذلك الوقت، بينما على الأرض لا يوجد الكثير ممن يرغب في أكل كائن كهذا. وانقرضت الأرثروبيليورا في بداية العصر البرمي، عندما بدأ المناخ الرطب يتحول إلى مناخ جاف، وتدمرت الغابات المطيرة التي كانت بالعصر الكربوني، وأصبح التصحر سمة من سمات العصر البرمي، وبسبب هذا بدأت مستويات الأكسجين في الغلاف الجوي في الانخفاض إلى مستويات أكثر تواضعا، واندثرت أغلب المفصليات العملاقة، باستثناء بعض اليعاسيب العملاقة التي استمرت بالازدهار والبقاء على قيد الحياة في جميع أنحاء العصر البرمي. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله، في أمان الله ورعايته.